الجرامر بلاقي كاين ونيشت. طب ايه الفرق؟ تعالوا نفهمها سوا بطريقة سهلة وبسيطة. الاتنين ادوات نفي، لكن كاين بنستخدمها علشان ننفي بيها الاسم، لكن نيش بنستخدمها عشان ننفي بيها الفعل، الصفة او الحال. Beispiel: Ich habe keine Zeit. Ich habe keine Zeit يعني انا ما عنديش وقت، والزايت ديت اسم عشان كده استخدمنا keine. Ich bin nicht müde. Ich bin nicht müde يعني انا مش تعبان، ومودة ديت صفة عشان كده استخدمنا nicht. kommt nicht heute. kommt nicht heute يعني هو مش جاي النهاردة، واستخدمت nicht عشان انفي الفعل اللي هو kommen. اتمنى تكون وضحت وبقت اسهل من الاول. تخيل معايا بقى دلوقتي انك قاعد في كافيه وبتقول انك مش عايز قهوة، فقدامك اختيارين: يا هتقول ich möchte keinen Kaffee، ich möchte keinen Kaffee، او تقول ich möchte Kaffee nicht، ich möchte Kaffee nicht. اختاروا انهي الصح واكتبوا لي في الكومنتس.